صراحة المغرب يفوز على أوروبا والله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوف البحر أمامك، صراحة أجواء خرافية أقسم بالله العظيم. بما أنه اليوم آخر يوم لنا في المملكة المغربية الشريفة، قررت اليوم أجرب الزي المغربي. السلام عليكم. في هذا الفيديو سنتابع تجربة شاب يمني زار المغرب لأول مرة، وكان دائما يسمع أن المغرب بلد جميل، لكن عندما وصل اكتشف أن الواقع أروع بكثير مما كان يتخيل، فقد انبهر بجمال الطبيعة الساحرة وتنوع المناظر الخلابة والأجواء المميزة في المدن المغربية، كما أعجب كثيرا بطيبة الشعب المغربي وحسن الاستقبال. فكيف كانت تجربته في المغرب؟ هذا ما سنشاهده في هذا الفيديو. أسعد الله صباحكم بكل خير. رحلتنا اليوم إلى بلد جميل جدا، فترة من الغياب طبعا غبنا عنه، ولكن اليوم راجعين بإذن الله سبحانه وتعالى. اليوم رايحين إلى المملكة المغربية الشريفة، المملكة التي مميزة بطقسها بناسها بجمالها بكل شيء، طبعا بالجواز اليمني. الكثير يسألني يقول لي بيش سافر، خليني بس أوريكم. فطبعا الجواز اليمني أمامكم، فرايحين فيه بإذن الله سبحانه وتعالى. واو، شوف جمال المغرب من فوق السحاب، صراحة رهيب جدا جدا جدا. ما شاء الله تبارك الله سبحان الله. السنة الربيع يتسح المغرب بشكل فظيع، الدنيا كلها خضراء، فاستمتع مع الجو. شوف الجمال المغرب، فأنصح أي واحد حابب يزور المغرب يزورها في هذا الوقت. شوف ما شاء الله ما شاء الله. ما هذه إلا نبذة عن جمال المملكة المغربية الشريفة، المملكة الساحرة. بإذن الله بنعيش مغامرتنا معكم في هذا البلد الساحر. انتظرونا بس حبايب قلبي. عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله صباحكم من إقامة الصباح. يا مرحبا بإقامة الصباح. شوف الصباح، طبعا سموها إقامة الصباح، وهي إقامة الصباح بالفعل. شوفوا معي الجمال والروعة والأجواء الرائعة في الصباح. يا لبيه ما شاء الله. فهنا الأماكن، هذا المكان لعشاق الرياضة، اللي عاشقين الرياضة في الصباح يجون هذا المكان. شوفوا، خلونا أفاجئكم بإيش. شوف البحر المتوسط. شوف المكان، شوف الروعة، شوف قمة الجمال، شوف الأجواء الصباحية. هذه الأجواء، هذا الجو الطبيعي، أقسم بالله تحس بسعادة وقمة السعادة في هذا المكان. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوف البحر أمامك، صراحة أجواء خرافية أقسم بالله العظيم. معاد أمام البحر، شوف المقاهي والمطاعم بعد، يعني شيء فاخر من الآخر. فالمكان حلو صراحة للصباح، المشي كمشي كالرياضيين، مكان رهيب جدا. بس خلونا بس في هناك، بروح انزل عشان نقرب على البحر، ننزل هناك، خليكم معاي. واو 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 واو. الله الله على صوت البحر، الله على صوت البحر. هاي مرتفع والله قوي. واو، شوف على الجمال صباحي، اقسم بالله العظيم هاي الجمال ما تحصله ولا مكان يا اخي. شوف على صباح، شوف البحر. واو، صراحة جو طبيعي، تحس بطمأنينية يا أخي. بس أخاف أنا أطيح اندرب.
فالجو صراحة رهيب جدا والله، خاصة في الصباح يا أخي. باللهجة اليمنية احنا نقول البحر اليوم هايش، وانتم يا المغاربة وش تقولوا للبحر لما يكون كذا في الصباح؟ فاحنا في اليمن نقول البحر هايش. الله العظيم. يا زينك يا المغرب، يا زينك يا الرباط، العاصمة الرباط تحديدا في إقامة الصباح. الموجودين في الرباط وش تنتظرون في الصباح ما تجون لهذا المكان؟ يا أخي شوف على الجمال، شوف الأجواء، شوف النفسية في الصباح، البحر، السماء صافي، الجو رهيب، كل شيء حلو، اقسم بالله يا أخي كل شيء حلو، ايش تنتظر؟ الله يسعدكم يا أهل المغرب، والله تستحقون هذا الجمال والروعة في الصباح والهدوء، كل شيء والله تستحقون. واو. بعدين شوف الشيء اللي حبيته في المكان، البحر، تطلع هنا ما شاء الله الممشى هذا للرياضيين، هذا طبعا ممشى لين آخر شيء، كبير الممشى. بعد الممشى خط الرئيسي، هنا كلها قهاوي، كلها كوفيهات يعني قهاوي، يعني تتريض، بعد ما تتريض تتريق أو تصطبح زي ما نقول، وأحلى يوم مر معاك في الحياة. فالله يسعدكم، صراحة الجو رهيب جدا. وهنا كمان تدرون يعني جنب الممشى والبحر شوف ايش مسوين المغاربة، المسبح الكبير للرباط، ولكن بلهجتنا احنا فاضي وبالمغربية خاوي. بس شوف التوقيت من الساعة 10 لين الساعة 10:20، ما ادري كم بالمغربية نحسبها. فحاليا المسبح فاضي، ممكن تحت صيانة او زي، فالمكان صراحة رهيب جدا. ايام الصيف هنا بيكون يعني بدون اي مناقشة. وترى ما تمشي بالمشي يعني تحصل امامك ملاعب جنب الممشى والزحلقة، وبعد يوجد هنا كرة السلة، يعني كم كيلو بس تمشي كذا تحصل الملاعب والزحلقة، فشيء صراحة جميل. والممشى رهيب جدا. بعد ما خلصنا من الممشى جينا نفطر، فزي العادة يعني لازم نصب الاتاي المغربي، فهو الأول. بعد الاتاي هنا بالفطور المغربي لازم تكون الحريرة موجودة اللي هي بالحليب، وهنا عندك الفطور الشمالي اللي بنجربه اليوم، والخبز والبغرير والمسمن والحامض، فهذا الفطور المغربي. ربنا يسعدكم يحفظكم. لهنا وانتهت رحلتنا في إقامة الصباح بفضل الله. اليوم مطرت في الرباط. شوف الشيء الوحيد اللي في المغرب حبيته، يعني ممكن تعيش في اليوم الواحد 4 فصول، تعيش الربيع والشتاء والصيف والخريف بيوم واحد، فهذا شيء جميل. احنا الحين في موسم الربيع، فالحمد لله بفضل الله الجو رهيب جدا، كل شيء جميل، يعني كل شيء جميل. فهذا صراحة نحمد الله على هذه الأجواء الرائعة والمطر والشوارع النظيفة، فما شاء الله تبارك الله. فخليكم معاي أوريكم. مطر خفيف وأجواء خيالية صراحة، وجايين نجرب الحمام المغربي، فخليكم معاي. طبعا الحمام هو حمام شعبي، ها هو. أول ما تدخل الحمام شوف سعر الثمن 20 درهم، الحمام المغربي يعني الشعبي. ولأن التصوير ممنوع داخل الحمامات، هنا نسد التصوير. وهنا طلعنا من الحمام المغربي، صراحة أقسم بالله العظيم أحس نفسي فراشة خفيف بعد الحمام المغربي. صراحة كانت تجربة رائعة جدا. والختام بعد الحمام المغربي لازم تشرب الأفكادو، فالأفكادو طبعا سعره 20 درهم والحمام 20 درهم، فهذه أجمل تجربة، فحبيت إني أشاركها لكم. تحياتي للجميع وربنا يسعدكم يا رب. من العاصمة من الرباط، صباحكم بكل خير. اليوم نحن في المنزه. المنزه هي ما بين سيدي بطاش والرباط. خلونا نوريكم الطبيعة في المنزه والجمال. شوفوا الأبقار والربيع ما شاء الله غازي المكان.
وها هنا كاينين الأبقار باللهجة المغربية، موجودين وكاينين بحال بحال. خلونا نقرب عند البقرة نشوف. هربت مني، شردت صراحة. ما شاء الله الأجواء أقسم بالله العظيم تفوز. طبيعة موجودة والجو مشتي ورهيب، كل شيء متعافي. وها هنا المغرب، ها هنا الطبيعة، ها هنا الجمال في السلهام المغربي بالراية المغربية العظيمة. نحن اليوم في المنزه، المنزه ما بين سيدي بطاش والرباط، مكان طبيعي، أجواء رهيبة صراحة، والأبقار والأغنام حق المواطنين طبعا، فشيء صراحة رهيب جدا، والأجواء رهيبة في فصل الربيع. صراحة أول مرة أنبهر بجمال المغرب، الدنيا كلها خضراء والشتاء بعد تصب. ما شاء الله تبارك الله، مع الراية المغربية، وخلي احنا نضيف معاها الراية اليمنية الذي دائما تكون رفيقة دربي، فثم أروح الراية اليمنية لازم تكون معي. فالراية اليمنية ترفرف من على طبيعة المغرب والأجواء المغربية الرهيبة. فأنا فخور صراحة ببلدي وعلم بلدي، وفخور إني يعني زرت البلد الطيب المغرب، ومو هاي الزيارة الأولى ولا الثانية ولا الثالثة، يعني عدة زيارات، فحبينا نشارككم الأجواء الرهيبة في المغرب. صراحة نفسية والله، راحة نفسية من الآخر. ربنا يسعدكم ويحفظكم يا رب. فأنصح أي واحد في الرباط لازم يجي المنزه. ما شاء الله تبارك الله، شوفوا النهر، هذاك النهر. ها هنا من قرب نهاية وادي أبا رقراق، هذاك الفلوك والحين عيطنا عليه، والحين جاي بنسوي لفة. رشيد العام رشيد اليوم يمشينا بنهاية يعني وسط أبا رقراق، في نهر أبي رقراق. كان هنا بحال البحر، بحال البحر يعني كبير. كانت الرملة وتنعوموا هنا، وكان الواد زوين يعني الحين تبدلت الأمور ما شاء الله، صارت الدنيا كلها خضراء، والواد صار شوي يعني مو هذاك الوسع زي ما قلت أنت. دابا تنقى من اللي هبطت ديك الحملة ديال البحر راه سنيتها. فشوفوا الجو ما شاء الله تبارك الله، شوفوا الطبيعة، المكان. هذا مكان طبعا ممكن الأغلبية يعرفوه من المغاربة والأجانب، مكان صراحة رهيب جدا. فنتمنى أي واحد يشوف الفيديو في يزور هذا المكان، والعم موجود بيت الله فيه. الله يسعدكم. مرحبا. الله يبارك. أتوا من اليمن عن طريق الحبشة ومصر. بس الكثير لا يعترفوا، الأمازيغ ما يعترفوا أنهم يمنيين، فالأغلبية يقول يمنيين. المغرب أصله من اليمن. أنت يعني ما أنت قاري على اليمن، ما عندك أي فكرة على اليمن؟ سكان المغرب الأقدمون هم البرابرة أبناء أمازيغ، أتوا من اليمن عن طريق الحبشة ومصر. ولا التجار اللي هم احنا اللي نسميهم حضرموت، الحضارمة. الحضارمة موجودين هنا كثير، فهم تجار كانوا اليمنيين. فاليمنيين موجودين في كل مكان. اليمنيين القدام، اليمنيين موجودين في كل مكان. يعني ما عندك انت اي فكرة على الشعب اليمن؟ ما قد مرة كذا فكرت تزورها؟ ناس طيبين فكرة ربنا يسعدك والله، وانتم اطيب من اطيب الشعوب، شعب المغرب. الله يسعدك يا رب. فشوفوا الأجواء صراحة رهيبة جدا، وأجمل شيء نتعرف على ناس طيبة، نفس هذه الوجوه الطيبة، ونتحدث معها. فالله يسعدكم يا رب، يحفظكم يا رب. سلطعون. من هنا تصطادوها؟ يعني موجودة هنا؟ ممكن أعرف شكلها بس الاسم مختلف. الشينوا ودوك عوزة. لما انت ما كليتيش تاكلهاش؟ تناكلها واه. شحال صيدنا في الواد بقصبة. طيب الحين كاينة هذه راه يلاه جديدة، خلي هذيك اللي هذه راه جاية. الحين بنحصلها هنا موجودة معك؟ هذه ما كانتش، واحد النهار شفت بديك جغرافي. ها موجودة معك هذه اللي تصطادوها؟ كاينة تنصيدها. وين يعني قد اصطادت ولا عادي؟ ها قد اصطدت من الصباح؟ بعتها جا واحد داها بعتها. يعني ما كايناش الحين، ما بنحصل الحين هنا. طلقنا الشبك لتحت بعاد، ما كنت ديشكم. اليوم أجمل تجربة في الرباط، في أماكن ممكن الكثير ما يعرفوها، فأتمنى من الكل أن يشاهد الفيديو ويزور هذه الأماكن، لا تفوتكم. الله يسعدكم يا رب. صراحة المغرب يفوز على أوروبا والله.
أسعد الله صباحكم بكل خير. خليكم معي اليوم بأخذكم إلى أجمل غابة في الرباط. هذه الغابة اسمها غابة ابن سينا، وهي من أجمل الأماكن في العاصمة. المكان كبير جدا وفيه أشجار وطبيعة جميلة ومناسبة للمشي والرياضة والجيم. فيها ألعاب للأطفال وأماكن للجلوس والتصوير، والدخول إليها مجان. بصراحة الجو هنا هادئ ومريح ومكان جميل لأي شخص يحب الطبيعة. إذا جيت للرباط لازم تزور غابة هيلتون. إن الجو بارد في الصباح لازم نلبس الجاكيت. الجو صراحة يعني بارد، فالحديقة صراحة رهيبة جدا وجميلة جدا. شوفوا معاي، شوفوا معاي، شوفوا الجمال، شوفوا الطبيعة. من أجمل الشيء اللي مشيتها في المغرب غابة هيلتون، صراحة جميلة جدا. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. شيء جميل والله، شيء جميل. شوفوا الأشجار، واو واو، على منشأ رهيب على مد البصر المنشأ. ما شاء الله طبيعة جميلة، حدائق، نظافة، نظام، كل شيء مرتب، كل شيء نظيف، كل شيء على ما يرام. فهذا شيء جميل جدا. اللهم احفظ هذا البلد وانعم عليه وزيده من فضلك. ما شاء الله، استمتعوا بصوت الأذان. أسعد الله مساءكم بكل خير من صومعة حسان، المغرب، العاصمة الرباط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. اليوم تقابلنا مع الأخ كريم من المملكة المغربية الشريفة، من أجمل الشباب المغربية، والذي يمثل الشاب المغربي بكل الصفات. أخ كريم، ممكن تعطينا معلومات عن صومعة حسان؟ يعني هالصومعة بنيت في 1195 ميلادية. نعم. بيقولوا بنيت في القرن الثاني عشر، بس هي في أواخر القرن الحادي عشر. بنيت من طرف الملك يعقوب المنصور. من طرف الملك يعقوب المنصوري. واحد من أشهر الأماكن التاريخية هنا في العاصمة في الرباط، صومعة حسان، تم بناها في القرن ال12. بناها السلطان يعقوب المنصوري، وكانت جزء من المسجد الكبير. ارتفاع الصومعة حوالي 44 متر، وكان مخططها تكون أكثر من 80 متر، لكن البناء توقف بعد وفاة السلطان رحمه الله، وبقيت بهذا الشكل إلى اليوم. المكان اليوم يعتبر معلم تاريخي مهم، جانبه يوجد ضريع محمد الخامس رحمة الله تغشاه، ويجوله السياح من أنحاء العالم. يوجد الزليج المغربي الذي يفوز في المنظر الرهيب من أمام صومعة حسان التاريخية. ما شاء الله، السياح من كل أنحاء العالم. المكان يتوافده السياح من جميع أنحاء المناطق المغربية والأوروبية، والسياح الذين يزورون المغرب. فالمكان رهيب جدا جدا جدا، ما شاء الله تبارك الله. بما أنه اليوم آخر يوم لنا في المملكة المغربية الشريفة، قررت اليوم أجرب الزي المغربي. اليوم كان يوم مختلف بالنسبة لي. لبست الزي المغربي التقليدي ومشيت في شوارع الرباط. حسيت كأني جزء من هذا المكان، كأني أعيش لحظة من التاريخ. اللبس ما كان بس شكل، كان إحساس بالفخر، بالجمال وبالتراث اللي أعيشه اليوم. كنت أمشي بين الناس والجو هادئ، بس داخلي كان مليان سعادة. رغم التعب حسيت إن هذه اللحظة تستاهل كل شيء. المغرب مو بس مكان تزوره، المغرب تجربة تعيشها وتحسها من قلبك. كان أجمل يوم إني أودع فيها المغرب وألبس الزي المغربي، وإن شاء الله لنا عودة بإذن الله الواحد الأحد إلى المملكة المغربية الشريفة. تحياتي لكم، وانتهت رحلتنا هنا في المملكة المغربية الشريفة.